No hay dosas, no hay mentira. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbas samawati sabai wa ma zallat wa rabbal arzina wa ma qallat wa rabbas shayatin wa ma azallat kulli jaran min sharri khalqika ajma'ina يفرط علي أحد منهم أو أن يتغاز جارك وتبارك اسمك اللهم داعي المدحوات وباري المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها اجعل شرائف صلواتك ونظامي بركاتك ورأفة تهننك على محمد عبدك ورسولك الخاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمعلن الحق بالحق والدامج لجيشات الأباطيل كما همل فاصطلع بأمرك لطاعتك مستوفزا في مرضاتك بغير نكل عن قدم ولا وهن في عزم واعيا لوحيك حافظا لعهدك ماضيا على نفذ أمرك حتى أوراق قبس لقابس على الله تصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوصات الفتن والإثم وأبهج موزحات الأعلام ومنيرات الإسلام ونيرات الأحكام فهو أمينك المامون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة اللهم افسح له مفسحا في عدنك وجزه مضاعفة الخير من فضلك مهنات له خير مقدرات من وفور ثوابك المسنون وجزيل إطاعك مخزون اللهم أعل على بناء البانين بناءه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتمم له نوره واجزه من بآسك له مقبول الشهادة ومرزي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وحجة وبرهان عظيم اللهم إني أتوب إليك من المعاصي لا أرجع إليها أبدا اللهم مغفرتك وأوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم رب السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة إني أهد إليك في هذه الحياة الدنيا أني أشهد أن لا إله إلا أنت
إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني من شر وتباعدني من الخير وأني لا أثق إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيني يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. جزاك الله. آمين.